السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. أحبائي في الله، أرحب بكم في القناة جمالك من الطبيعة. اليوم أحبائي في الله جبت لكم واحد الوصفة اللي يعني غادي تشكروني عليها وغادي ترحموا لي الوالدين. يعني واحد الوصفه اللي هي جد سهله، وبالنسبه للوليدات الصغار يعني كيف ما تنعرفوا في فصل الشتاء تيعانيوا بزاف من الكحه، وحتى بالنسبه للناس الكبار يعني بحال جبت لكم اليوم الوصفه اللي غادي تقضي لكم على هاد الكحه كيف ما كانت، اما تتكون ناشفه ولا يعني الكحه يعني اللي تتكون عامه. غادي تشدي اختي الفاضله، غادي تشدي الحامضه وتقطعيها على يعني النص، يعني غادي تشدي النص ديالها وغادي توضعي فوق منها السنيده، يعني داك السنيده ولا سكر كلاصي، واللي ما بغاتش دير السنيده ولا سكر كلاصي تتعمل يعني داك العسل. نعم، وتتوضعيها فوق الفحم اللي هو الفخار، تنقولوا ليه حنا في المغرب الفخار. يعني فاش توضعيها فوق الفخار تتخليها تبقى تغلي نيت هاد الحامضه تطيب مزيان. هاد الحامضه يعني فاش تطيب الحامضه تطيب مزيان تتشوفيها تتغلي من الوسط، يعني ماشي غتسخن واحد شويه وتحيديها، لا، يعني تتوضعيها فوق الفاخه يعني يغلي هذاك الوسط ديالها. تتحيدي اختي الفاضله ديك النص ديال الحامضه وتتعصريها في واحد الكاس، يعني تتعصريها في واحد الكاس اللي هو داك المكون ديالها كامل غادي يكون يعني اصبح سائلا، وتتوضعيه في واحد الكاس يعني وتتعطيه الانسان المريض، يعني تتوضعيه ليه في الكاس وتتعطيه ليه مع العشيه، يعني فاش يبغي ينعس تتعطيه داك الكويس ديال داكشي اللي عطاتك هذا نص ديال الحامضه وتيتقل، يعني تينعس، يعني الصباح تيكون بحال ما كان فيه حتى حاجه اختي الفاضله. ويعني هاد الوصفه هذه فهي مجربه الناس، يعني بزاف ديال الناس اللي جربوها، يعني انا ما حطيتها لكم في هذه القناه يعني لقيتها جد فعاله وبغيت نشاركها مع احبائي.